وخاف تطيح طفله من مشيتين. قالت الهبة ترى حرم عيال النبي كلها العليتين وخت عباس هاي التحاجيتين. بعد ايش قالت لها؟ رجع الهدوء شباب رحمه الله عليكم. اسمع خويا ابغى نتريض بين العدب بممشاج ترى تربات الخدر وبلا خدر فوقاج. اي والله فوقاج انا تمنيت القمر حتى عينيك. شي يسوي فاضلها خويا وياك ليلوق السبلوق الفخر سلاك. تقلن من تمشن مشبه دايم. كتيت زينب يا بابه دايم ينوق زحمة حرب وسط السوق. خذ وسط السوق تقول ترى ندمين علي بالنار محروق. خويا محروق طول الشعب وانا بيسر متنوق. خويا طول الشام وانا بيسر متنوق. قالت كل الثجيلات خويا كل الثجيلات ترى حكاياتهم كل الثجيلات. خويا للهاشميات يا ابو علي للهاشميات ترى ما ينحكى الا الهاشميات. خويا والنوب شمات خويا الجرحى ترى والنوب شمات. قل له خويا ابو علي تمنيت ساعات خويا ترجع لي تمنيت ساعات. اصعب كلمه قالتها زينب تقول خويا شلون تنهاب يا ابو علي المقتول خويا شلون تنهاب. خويا ما حاسب حساب لا يطيح العلم ما حاسب حساب. خويا ينزف ولا طاب ترى جرح السمين ينزف ولا طاب.